السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. سورة آل عمران آية number 186. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس फिर से لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون फिर से لا تحسبن الذين يفرحون
ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب لأولي الألباب لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون फिर से पढ़ें पेश ज़बर ज़ेर को सही से अदा करें ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك वक्फ कैसे करेंगे फिर से रब्बना سبحانك فقنا عذاب النار
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم مناديا ينادي ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا ولا تخزنا يوم القيامة يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد
تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري دیکھیں وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ اس کو لا أُدْخِلَنَّهُمْ پڑھیں گے تو میننگ بالکل اپوزٹ ہو جائے گا. اسی طرح سے لَأُكَفِّرَنَّ اس کو لا أُكَفِّرَنَّ نہیں پڑھ سکتے، اس کو مارک کر لیں اپنے پاس. پھر سے پڑھیں لَأُكَفِّرَنَّ وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ
الأنهار ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد تقلب الذين كفروا في البلاد फिर से لا يغرنك तक़ल्लुब लाम और बा पे क्या है उसको सही से अदा करें फिर से ला फिर से देखकर ऊंची आवाज से और सब पढ़ें متاع قليل ثم مأواهم جهنم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم
وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته